ياو الدراري، معكم بروف خالي، بروف الاس في تي من قناتكم جيبه سهله. اليوم غندوزو البارتي الثاني ديال الدرس اوبسيرفي اكسبلوري ميليو ناتوريل. غندوزو نجاوبو على السؤال الخامس اللي هو لي كومبوزون دا ميليو ناتوريل. كما عرفنا قدنا الدرس تيخصنا اولى اعدادي. اليوم غاد الفيديو غيجي قصير باش ندوزو دغيا للتمارين باش نوجدوكم الفرد الاول. مزيانه، غندوزو الجزء الاول ولا الفقرة الأولى لي تيب دي كومبوزون دو ميليو ناتوريل. أنواع المكونات الوسط الطبيعي. Les composants physiques. Ils représentent la partie non vivante du milieu naturel comme l'eau, l'air, le sol. Ces composants diffèrent selon chaque milieu naturel. المكونات الفيزيائية. هاد المكونات الفيزيائية تتمثل جزء غير حي من الوسط الطبيعي، مثل الماء، الهواء، التربة. أما بالنسبة هاد المكونات، أنواع المكونات تختلف من وسط لوسط. مزيان، ندوزو لتاني نوع هما لي كومبوزون فيفون. Elles représentent la partie vivante du milieu naturel. Elles se caractérisent par le fait d'être nourries et de respirer et de se multiplient. Elles se divisent en غنشرحو هادي مكونات الإحيائية ولا المكونات الحية. هادي تتمثل لنا الجزء الحي من وسط طبيعي. شناهو الوسط؟ المكونات الحية تتمثل لنا الجزء الحي من وسط طبيعي، وتتمتاز بأنها تتغذى، تتنفس وتتكاثر. d'être nourri تتغذى، respirer تتنفس، et se multiplie تتكاثر. وهاد المكونات الحية تنقسموا لجوج. النوع الاول كومبوزون فيفون فيجيتو اللي تنسميه لا فلور، مثل لي زارب، ليرب، بلانكتون فيجيتو. لي زارب الاشجار، ليرب العشب، لي بلانكتون فيجيتو. واحد نوع غادي نديرو عليه واحد التجربه تاعو. النوع الثاني هما لي كومبوزون فيفون انيمال لا فلون، كوم les animaux vertébrés et invertébrés de divers types. يعني مكونات الحية الحيوانية اللي تتسمى لا فلون، مثل les animaux vertébrés الحيوانات الفقارية والحيوانات اللا فقارية بمختلف أنواعها. مزيان، يعني شناهو المكونات الحية تتنقسم لجوج. مكونات حية نباتية ومكونات حية حيوانية. هاد المكونات الحية النباتية تسمى لا فلور، والمكونات الحية الحيوانية تسمى لا فلون. ندوزو الخلاصة conclusion. On trouve dans la nature des milieux naturels divers. Ils vivent dans ces milieux naturels des êtres vivants, animaux ou végétaux. Certains on peut voir avec l'œil abstrait et l'autre on ne peut être vu qu'avec une loupe. شي يعني هادشي ان في البيئة تلقاو مختلف انواع الاوساط. كاين الوسط الصحراوي، الوسط الغابوي، الوسط المائي. هادو مختلف انواع الاوساط. مزيان، وفي هاد الاوساط تعيشوا مختلف كائنات الحية، يعني كائنات حية نباتية وكائنات حية حيوانية. ومن هاد الكائنات كاين اللي تنشوفوه، نقدروا نشوفوه بالعين ديالنا، بالعين المجردة، وكاين اللي نقدروا نشوفوه بواحد اللوب، يعني مكبرة. مفهومه؟ هي دي الكونكلوزيون اللي خاصنا نشدو دابا. غندوزو الفقرة بي اوبسيرفي لي سيلول انيمال اي لي سيلول فيجيتال. ملاحظة الخلايا النباتية والخلايا الحيوانية. les cellules animales الخلايا الحيوانية. Les organismes animaux sont constitués de cellules et chaque cellule animale est composée par un noyau, cytoplasme et membrane cytoplasmique. شي يعني هادشي ان كل الكائنات الحيوانية تتمتاز بالخلايا واللي تتشكل من الخلايا، وكل خلية تتشكل من نواة سيتوبلازم وغشاء سيتوبلازمي. مزيان، يعني كل كائن حي تتشكل من خلايا، وكل خلايا حيوانية تتشكل من نواة
غشاء سيتوبلازمي وسيتوبلازم. مفهوم هادي؟ هنا عندنا واحد الرسم تمثيلي، واحد الخلية حيوانية. تبغي ترسم خلية حيوانية، تدير واحد الدوارة وتدير نقطة هنايا. مزيان؟ حيت هنا، حيت هادي يقدر يطلبها منك الاستاذ نهار الفرد، يقول لك ارسم ليا خلية حيوانية، سيلول انيمال. مزيان؟ فاش نرسمو هاد الدوارة من الاحسن ترسمها بيركار. انا ما عنديش بيركار، رسمتها بعادية ماشي مشكل. تدير النقطة هنايا، فاش تديرها يعني هنا في الدوارة، هاد النقطة تتسمى النوايو. النوايو هادشي اللي تيدور بالخلية تتسمى سيتوبلازم. وهاد هاد الخط اللي داير بالخلية تيتسمى ممبران سيتوبلازميك. تيتسمى ممبران سيتوبلازميك، غشاء سيتوبلازمي. مزيانة؟ هذا هو الديسان شيماتيك بوغ اون سيلول انيمال. فهم؟ غندوزو السيلول فيجيتال، خلية نباتية. les organismes végétaux sont constitués de cellules et chaque cellule végétale est composée d'un noyau cytoplasmique et une membrane cytoplasmique. مزيان؟ يعني كل كائنات ان الكائنات النباتية تتشكل من خلايا، هي تتشكل من خلايا. اي كائن حي تتشكل من خلايا. هذه دخلها لراسك، ميمكنش شي كائن حي متيتشكلش من خلايا. وكل خلية تتشكل من نواة، غشاء سيتوبلازمي وسيتوبلازم. هادو ما تيختلفش لا خلية نباتية ولا خلية حيوانية، ما تيختلفوا في حتى حاجة. مزيان؟ تيختلفوا في حاجة وحدة، هي في الرسم ديالو. الرسم مختلف. انا ندوزو لا شي الرسم كي داير بحال واحد المعين ولا شي مختلف. هذا دوارة، وهنا شكل بحال المستطيل هذا. فهمتي؟ ولكن هما من نفس المكونات يتشكلوا من من نواة، من غشاء سيتوبلازمي ومن سيتوبلازم. نفس يعني خاصك تفرق ليا التالي، خاصك تفرق ليا كيف حاجه وحده. خاصك تفرق ليا جوج حوايج. كيفاش تفرق ليا كيفاش تترسم ليا خلايا نباتيه، وكيفاش ترسم خليه حيوانيه. خليه نباتيه ها هي، وخليه حيوانيه ها هي. اش نكتب ليك هنا؟ ديسان شيماتيك pour une cellule végétale. مزيان؟ شو تعقل لي جوج حوايج تعقل لي عليهم. مناش يتكونوا الخلايا الحيوانيه والخلايا النباتيه. قلت لكم هما تيتشابهوا. مناش تيتكونوا من نواه، من غشاء سيتوبلازمي ومن سيتوبلازم. هادو حفظهم، دخلهم للدماغ، يدير لهم اللي بغيتي. هادو خصهم يدخلوا. فهمتي؟ فاش تعقل لي على هادي خصك دوز لي الرسم ها هما رسمت لكم هنايا. مزيان؟ ما بغيتش نوريكم تصويره عاديه، انا رسمتهم لكم بحال هكا حيت نهار الفرد غايقول لك رسم ليا، وخاصك تعرف كيفاش ترسم. مزيان؟ هادي هاهي ها الرسم ديال الخليه نباتيه وها الرسم ديال الخليه حيوانيه. مفهومه؟ مزيان. Définition d'une cellule. Une cellule est la plus petite unité structurelle qui compose le corps des êtres vivants. Et chaque cellule se compose d'un noyau cytoplasme et une membrane cytoplasmique et sont classées en cellules végétales et cellules animales. يعني تعريف ديال الخلية هي الخلية هي أصغر وحدة بنيوية التي تكون جسم الكائن الحي. وكل خلية تتكون من نواة سيتوبلازم وغشاء سيتوبلازمي. وهاد الخلية تنقسم لخلايا نباتية وخلايا حيوانية. مفهوم؟ هادي الديفينيسيون كتبها، عقل عليها، ساهلة. هادشي غير تسول
100% غيسول عليه. نهار الفرد غتلقاه، نهار الفرد غتلقاه 100%. بغيتك تحفظ ليا هادشي، بغيتك تحفظ ليا هادشي، ما نبقاوش نهضروا بزاف.